warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo sur ma chaîne YouTube Do Your Best. Inch'Allah في هذه الفيديو غنهضر لكم على l'école OSSM وعلى le concours, les différentes étapes تاع le concours و Inch'Allah في une prochaine vidéo غنحاول partager معكم mon expérience en ce qui concerne la préparation et le déroulement تاع le concours. غنهضر لكم على كيف دوزتو شنو وقع ليا les différentes anecdotes اللي وقعوا ليا مني دخلت ليكول حتى خرجت منها. Alors pour الناس اللي ديجا مصيفطين ليكول عندهم ديجا une idée générale à l'école, mais quand même غنحاول نعطيكم quelques informations pour les futurs bacheliers. Alors ERSSM c'est l'abréviation تاع École Royale des Sciences de la Santé Militaire. كيف ما donc رغم l'abréviation كتبان بأن c'est une école militaire, système فيها عسكري. Il y a plusieurs filières. Il y a 3 filières qui sont la médecine, le dentaire et la pharmacie. Mais il y a l'infirmerie. Ceux qui nous souviennent que l'ERSSM fait l'infirmerie, non. Mais il y a l'infirmerie. Pour l'inscription pour le concours de l'école, qui est décrit par rapport aux autres écoles civiles, les écoles militaires, l'inscription qui est تقريبا في الآخر تاع شهر 4 البداية تاع شهر 5. Voilà, donc l'inscription, il y a plusieurs documents à préparer. C'est tout un dossier, avec une demande manuscrite du directeur. هادشي كامل كتلقاوه في لي سيت و يعني في ساعه ممكن تلقاوهم وتجمعوهم. هي لو ديلي تاع l'inscription كيكون شويه قصير, يعني même pas 3 semaines je pense. صافي تكمل l'inscription, donc خصكم فريمون تكونوا à jour مع les écoles militaires, الناس كيبغيو يدفعوا les écoles militaires. Ensuite, le fait d'intégrer l'école, il y a plusieurs conditions. Même pour passer le concours, il y a certaines conditions. أولهم واللي يعني ضرورية وعادية جدا هو أنك تكون مغربي. Pour les étrangers, ils ne peuvent pas intégrer l'école. La deuxième, هو أنك تكون célibataire. Bon, دايرينها comme condition aussi. La troisième c'est انك تكون apte à la visite médicale, c'est-à-dire ما يكونش عندك بعض الامراض المزمنه اللي كتكون خطيره بحال داء السكري ولا امراض القلب ولا مثلا ازماتيك بزاف ولا جو سي با درتي شي عمليه اللي شويه خطيره ولا مثلا حيت ملي كتمشي دوز كونكور كيديروا لك فيزيت ميديكال. وبزاف معنا اللي كانوا دوزوا الكونكور وما كانوش خبارهم معهم عندهم السكر, ومني داروا لا فيزيت ميديكال وداروا لهم لو تيست لقاو ان عندهم سكر وحبسوا لو كونكور ما كملوهش وصيفطوهم هذيك الساعه بحالهم. alors pour les autres conditions كيبقى خص يكون عندك 18 عام والفوق. كانوا معنا ناس اللي كان عندهم 17 عام وشي حاجه, يعني ما مكملينش فريمون 18 عام ماشي مشكل, يعني يقدروا يدوزوا الكونكور, ما يقل يعني 16 عام ولا شي حاجه بحال هكا امبوسيبل انهم يدوزوا الكونكور. و خصو يكون ما عندوش سوابق, يعني son casier judiciaire خصو يكون vierge. قضية أخرى هو تاع الطول. donc pour toutes les écoles militaires دايرين نفس الطول. pour les filles c'est 160 cm, خصهم يكونوا فيتين 160 cm, و pour les garçons c'est 165 cm. حاجة أخرى هو أن الناس الوحيدين اللي يقدروا يدفعوا les écoles militaires هما الناس اللي يعني الباك تاعهم جديد تاع لا بروموسيون 2018, c'est-à-dire الناس اللي مثلا عندهم الباك تاع 2017 وباون مونسيون اللي مزيانه, يعني ميم جايب 18 والفوق وبغى عاوتاني يدفع ليكول ميليتير ما عندوش الحق, خص يكون عنده باك جديد. فوالا. حاجه اخرى كيسولوا عليها البنات سورتو بزاف قضيه الحجاب, واش عندهم الحق يدخلوا ليكول وهما دايرين الحجاب. هاد القضيه معروفه عند كاع لي زيكول ميليتير, هو انه ممنوع الحجاب فيهم. وقضيه الحاجه الثانيه هو ان ميم الكونكور ما تقديش دوزيه وانت دايره الحجاب, يعني اون فوا كتوصلي عندهم قبل ما يخليوك تدخلي ليكول باش دوزي الكونكور كيقولك خصك تحيدي الحجاب. هو هادشي قانون عندهم وما عندك ما دير, يعني ضروري تحيدي. كانوا بزاف معنا تاع المحجبات اللي حيدوا اضطروا انهم يحيدوا الحجاب, وكاين وحدين اخرين اللي ما قبلوش ويعني ما دوزوش الكونكور. très bien. donc après كتجي لا فاز تاع لا كونفوكاسيون, انك يعيطوا عليك باش تمشي الكونكور. دونك ملي كتكون كتوجد الدوسي تاعك كتصيفط معاهم دي زونفلوب, وفي هاد لي زونفلوب فين يصيفطوا لك لا كونفوكاسيون.
دونك بوغ لا كونفوكاسيون واش غتوصلك بكري ولا معطل على حساب. كاين الناس اللي وصلتهم بكري، كاين الناس اللي ما وصلتهمش كاع، وكاين الناس اللي وصلتهم معطلين. بحالي انا وصلتني فريمون الليله تاع الكونكور. يعني نهار قبل من الكونكور في العشيه عاده وصلتني. دونك نتوما اول حاجه غديروها هو غتشوفوا على حساب واش غتبداو تسمعوا بان الناس وصلتهم الكونفوكاسيون، ان الناس بداو كيعيطوا ليهم. عاوتاني كاين اللي كيبداو يعيطوا ليهم. دونك ملي كيبداو يعيطوا ليهم كتسول على لي سوي واش سميتو، غتلقى بان مثلا ممكن تكون جايب لو سوي ما عيط لك حد، ما وصلتك حتى شي كونفوكاسيون، هز التليفون عيط وسول على راسك. غنخلي لكم لو نيميرو التليفون تاع ليكول اللي فين ممكن تسولوا. الوغ مثلا في لوكا تاعي انا حتى واحد ما عيط ليا، وكانوا صحاباتي بزاف اللي وصلاتهم لا كونفوكاسيون وعيطوا ليهم، ويعني بلوز او موان انا كنت تقريبا جايبه بحالهم وجايبه ميم اكثر منهم. دونك كنت متاكده انني جايبه لو سوي. دونك زيت وقلبت على النيميرو التليفون، ممكن تلقاوه ميم سور انترنت في سيت بحال قرايتي بحال قرايتي لو سيت قرايتي غتكونوا غير تعرفوه. دونك قلبت ملي لقيت لو نيميرو عيطت لهم واكدت على سميتي، حيت ملي عيطت لهم عطيتو سميتي في الاول قال لي لا راه ما كايناش. قلت ليه ما يمكنش، يعني عطيني حتى لو سوي. ما بغاش يعطيني لو سوي، ما بغاش يقول لي حقاها شحال لو سوي. قلت ليه ما يمكنش، انا الناس معيطين لهم جايبه انا اكثر منهم، ما يمكنش ما نكونش كاينه. عاد دوزني شي واحد اخر وعاد قلب، عاد قال لي لا صافي راكي كاينه في لا ليست. و لا ما وصلتكش الكونفوكاسيون. قلت لها حقا راه مازال كاع ما وصلتني لا كونفوكاسيون، واش غدير لي شي مشكل؟ قال لي لا ما غدير لك حتى شي مشكل، لا وصلتكش كونفوكاسيون ممكن تمشي حتى لتماك، طونك ان كاينه سميتك في لا ليست راه يخليك تدخلي. وهادشي اللي طرا يعني. الحمد لله وصلتني لا كونفوكاسيون، مشيت بها، ولكن بزاف الناس اللي كانوا معايا ما وصلتهمش لا كونفوكاسيون، ولكن خلاهم يدخلوا طونك ان سميتهم كاينه في لا ليست. دونك عيطوا وتاكدوا وسولوا على ريوسكم، ما تبقاوش تسناوهم هما اللي يعيطوا لكم. بوغ لي سوي بزاف اللي كيسولوني على لي سوي. لي سوي في الميليتير ما معلومينش، يعني ما كيديروا حتى شي ما كيبوبليو حتى شي حاجه عندهم علاقه بلي سوي. مي تلاقى من الناس اللي كانوا كيدوزوا كتسول بعضياتكم يعني شحال جبتي نتا شحال جبتي، كتعرف بان لي سوي فريمون طالعين. مثلا بور البنات تقريبا شي 18 هو لو سوي، وبور لي غارسون كان تقريبا واش 17 لا 17 et demi جو مغابيل با. دونك هادشي غير تقريبي، يعني ماشي شي حاجه لي اكزاكت، غير من هداكشي اللي استنتجناه من حنايا اللي كنا فريمون دوزنا الكونكور تماك. لو سو كيكون لو ميم بور توت لي فيليير، وحقا غير لي باك سيانتيفيك هما اللي عندهم الحق يدفعوا لهاد ليكول. هذا ما كان. ensuite غنوصلوا لليتاب تاع لو كونكور. دونك لو كونكور شحال هادي بزاف اللي مازال غلط. شحال هادي كان لو كونكور كيدوز بدي زيبروف في المات في الفيزيك في الشيمي في اس في تي. دابا هادوك لي زيبروف ما كانوا ما بقاوش. انطلاقا من هذاك العام اللي تبدل فيه كلشي. شنو داروا؟ لو كونكور ولا كيدوز في 4 ايتاب. لا بروميير ايتاب سي لا فيزيت ميديكال، la deuxième étape c'est le test physique, ensuite qu'il y a le test psychotechnique, ou la dernière étape ou la quatrième étape هو l'entretien oral. انا l'entretien oral ما دوزتوش حيت tout simplement ما كنتش تقبلت. l'entretien oral ما كدوزو حتى كتكون تقبلتي في les 3 premiers tests عاد كدوز l'entretien oral. انا ما كنتش تقبلت et donc ما عندي aucune idée على l'entretien oral كيف داز. par contre je connais un camarade de classe اللي كان كيقرا معايا ودار رسسام ودوز لونتروتيان اورال. ممكن نسولو ونعاود لكم على كيفاش دوز لونتروتيان اورال. دونك بور لو كونكور كيف ما قلت كدوز لا فيزيت ميديكال. كيعبروك كيشوفوا الوزن تاعك الطول تاعك الشوف تاعك كيعبروا لا طونسيون تاعك اوسي. ensuite ممكن كدير كونسلطاسيون ميديكال عند واحد لو ميدسان و كيديروا لك اوسي لو تيست على قبل واش فيك سكر ولا لا. بور لي تيست فيزيك خصكم تجريو، عندكم اون سيغتان ديستانس خصكم تجريوها وكتصابقوا فيها، يعني ماشي غير كتجريو. بور البنات كيجريو 100 متر، بور داي جو بونس واش 1 كيلومتر ولا 1 كيلومتر 200 جو مغابيل با. Et pour le test psychotechnique, كنقسم ل 2 types de tests. في le test psychique et le test technique. Le test psychique qui est un test de personnalité qui يحط لك plusieurs questions
اللي كيكون مثلا كيحطك في دي سيتوياسيون كيقول لك كيفاش ممكن تكون، كيعطيك دي شوا كيفاش غتصرف، واش غدير هادي ولا هادي ولا هادي. وبور لو تيست تكنيك يكون بحال دو سامبل كالكول ولا دي زينيكم اللي خصكم تحلوهم. كيعطيكم مثلا دي فيغور، اون سوكسيسيون دي فيغور، و تا خصك تكمل هذوك الفيغور بون سيغتان فيغور، كتكون سيغتان لوجيك في هذاك الشيء. حاولت نقلب على دي تيست، دي تيب دو تيست بسيكوتكنيك، ولقيت تقريبا شي 10 غنحاول نبارطاجيهم معكم. غنحاول نخلي لكم دو تيب في لا بار دو ديسكريبسيون، والناس اللي غيبغيو كتر يتابوناو لمون كونت انستغرام سميتو HL سالمون، HL بجوج كلشي en minuscule HL seulement avec un espace. و يكونتاكتوني اون بريفي ان شاء الله. غنرسل ليهم لو غاز دي بي دي اف اللي عندي en ce qui concerne les tests psychotechniques. هذا ما كان pour les concours. دونك ان شاء الله في لا بروشين فيديو غنعاود لكم على ما بروبر اكسبيريونس كيف دوزت لو كونكور، شنو داروا لينا شنو ما داروش لينا. غنهضر لكم اون ديتاي على لا فيزيت ميديكال، على لو تيست فيزيك اي لو تيست بسيكوتكنيك، ونحاول نعطيكم سيغتان كونساي اللي ممكن يعاونوكم، وشي حوايج اللي ما نبغيكمش تطيحوا فيهم واللي انا طحت فيهم هذاك العام. هذا ما كان. جو بونس دابا لا بلوبار يكونوا خرجوا لهم نتائج. كنتمنى ان اللي غيشوف هاد لا فيديو فريمون كلشي يكون جاب النقاط اللي كان كيتمناها، وانكم كلكم تكونوا ناجحين، وان شاء الله يسهل عليكم بزاف لي زيكول وديروا داكشي اللي كتمناهم. ما تسترساوش، ان شاء الله غيكون خير. بس تنساوش تابوناو في ماشين يوتيوب، اي سي عافاكم تبارطاجيو لا فيديو الى الشين او ماكسيموم مع الناس اللي كتعرفوهم غيدوزوا الكونكور، كوم سا الاستفاده توصل للجميع. N'oubliez pas de laisser vos questions, vos propositions في les commentaires. إن شاء الله غنحاول نجاوب عليها. Et نشوفكم في une prochaine vidéo. الله يعاونكم.